يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ضيوفنا الكرام أسعد الله مساءكم بكل خير، وحياكم الله في هذه الأمسية الطيبة التي نستضيف فيها ضيفين كريمين زار خيمة أبهى السياحية الدعوية الرابعة ليمتعانا في هذه الليلة من خلال هذه الأمسية الشعرية. لن آخذ من وقتيهما كثيرا، أعلم أنكم في شوق للسماع منهما، ولكنني أبدأ بالتعريف بشاعرنا الأول هذه الليلة، ثم أترك له المجال ليعرف بنفسه بالطريقة التي يريد. شاعرنا من مواليد عام 1398 هجرية في قرية وادي دحيم بمحافظة بلقرن في منطقة عسير. درس المرحلة الابتدائية بمدرسة أحمد بن حنبل بقريته، ودرس المرحلتين المتوسطة والثانوية بالمعهد العلمي في محافظة بلقرن، ثم التحق بكلية إعداد المعلمين التابعة لجامعة الملك خالد في بيشة، وتخرج منها ليعمل معلما للغة العربية. تنقل بين عدد من المناطق حتى استقر مؤخرا في خميس مشيط. كتب الشعر وهو في المرحلة الثانوية، وكتبه بالفصيح والنبطي. له العديد من المشاركات والأمسيات والبرامج واللقاءات التلفزيونية، ونال العديد من الجوائز، منها جائزة كليات المعلمين للشعر عام 1420، وجائزة أبهى للشعر على مستوى الطلاب عام 1421. وكتب للنشيد الإسلامي ما يزيد على 60 قصيدة أنشدها كبار منشدي الخليج العربي. له عدة دواوين قدمها العديد من المنشدين، منها ديوان شامخة، وأنا مقصر، وحبر الألم، ومسافر، وحنين، والنجوم السواري. واكب الإعلام الجديد، فكانت له مشاركاته وطرحه الشعري عبر التويتر والفيسبوك، وله قناته الخاصة في اليوتيوب. شاعرنا هذه الليلة هو الشاعر غانم بن جراد القرني. أترك له الميكروفون فليتفضل. مساكم الله بالخير جميعا. كنت أتمنى أن تكون الجلسة غير الجلسة هذه لنستقبل الجمهور، ولكن رأى المخرج ما رأى فرضينا بما رأى. مما شرفني وزادني شرفا وتتويجا على ما نلته مع مثل هذه الوجوه النيرة الطيبة أن دعيت إلى هذا الملتقى، ملتقى أبهى أو ملتقى خيمة أبهى الدعوية الرابع. شاعركم غانم بن جراد بن عبد الله القرني. لا أعد نفسي إلا فردا من أفراد هذا المخيم، بل وأتوشح تاج الفخر بذلك. من روضة الحب نهدي الورد باليمنى، من روضة الحب نهدي الورد باليمنى، للي سمت فوق كل الأرض يا أبهى. شموخها عانق الغيمة وكم يبنى عز على أساس من الدين طيبها. أبهى لها الحب في قلب بها يهنى، أبهى البهى وابهوي القلب يرغبها. جيتك مسلم وشعري يحوي المعنى، معنى المحبة بسفر الروح يكتبها. في خيمة كل من جاها عليها اثنى، فيها قرى الروح، روح جاتها تهبها الوحي منهاجها. يا حلوها المجنى بنوره تسير والتوفيق يرقبها. يا خيمة أبهى
يا خيم تبهى تحياتي لكم تثنى، والفوز للي على الأعوام ينصبها، والفوز للي على الأعوام ينصبها. شاعرنا الثاني في هذه الأمسية من مواليد مدينة بيش بمنطقة جازان عام 1399 هجرية، حاصل على دبلوم محضري المختبرات المدرسية من كلية المعلمين بأبها. ألقى وشارك في الكثير من الملتقيات الشعرية. يكمل حاليا دراسته للبكالوريوس انتسابا في جامعة أم القرى في تخصص النحو والصرف. فاز في الكثير من مسابقات الإلقاء الفردي عندما كان طالبا. عضو في جماعة الشعر في نادي أبها الأدبي من عام 1425 هجرية. عضو النادي الطلابي الأدبي الثقافي المركزي بوزارة التربية والتعليم. عضو المكتب الثقافي الاجتماعي ببيش التابع لنادي جازان الأدبي. شارك في الكثير من الأمسيات الشعرية في عسير وجازان ومكة المكرمة وجدة والرياض والمنطقة الشرقية. شارك في الكثير من الأسبوحات الشعرية في عسير وجازان، واختير مؤخرا للمشاركة في الأسبوحة الشعرية في يوم الثلاثاء 30/3/1431 بمناسبة الاحتفاء بيوم اللغة العربية التي نظمتها الإدارة العامة للتربية والتعليم بمنطقة عسير. له العديد من المشاركات والكتابات الأدبية، كما له العديد من المشاركات الإعلامية والتلفزيونية. فاز بالمركز الأول في مسابقة الوطن في عيون الشعر التي نظمتها وزارة الثقافة والإعلام. كتب العديد من الملاحم والأوبريتات والأناشيد الوطنية، وأداها مجموعة من كبار منشدي المملكة. يشاركنا هذه الليلة ونسعد بوجوده معنا، وهو الشاعر إبراهيم بن أحمد حلوش. أترك له الميكروفون ليعرف بنفسه. السلام عليكم، والرحمة والحب والأمن والصفاء، وأسعد الله مساءاتكم بكم، فأنتم الشعر والجمال والألق، وكل عام ووطننا يرتل آيات البهاء والنور، وكل يوم وأنتم مؤتلقون عابقون بالنقاء مزخرفون بالأمل. شرف كبير لي أن أكون بينكم أنهل من صفائكم في هذه المساءات الأبهية الشفيفة، وشرف أيضا أن أشارك صديقي الشاعر المؤتلق المتدفق عذوبة غانم القرني في هذه الأمسية الجميلة، وشرف أن أهامس هذا الصوت الأبهي الأستاذ عبد الإله المرزوقي. شفيفة كقطرة الندى، شفيفة كهمسة الندى، كريمة كخفقة المطر، أضحت لنا في الحب مبتدى، وصرت في غرامها خبر. خميلة فواحة الشذا، يموج في شفاهها الزهر، أحبها فليشهد المدى أطياره والماء والشجر، إذا همست باسمها شدا قلبي وغنى الناي والوتر، أبهى بها البهاء شامخ، مدينة كأنها القمر. ضيوفنا يا منتهى المنى، بكم يطيب الشعر والسمر. أما النص الأول فهو بعنوان هالات البياض لوطن قلبه الرياض يسكن الروح.
لعيني فجر تجتبيه الخمائل، وبالروح نور تشتهيه السنابل، لشعري ضفاف تستريح بقربها حروفي إذا ما أرهقتها النوازل، فراشات نبضي تستظل بغيمه فتغزل صبحا موسقته الجداول، به تكتسي الأشعار أجمل حلة، ومن مائه القدسي تحيا الفضائل، تصلي له الدنيا فيخضل قلبها، وتسمو إليه البسملات الأوائل، توشوشني أنغامه كل خفقة، فتسري بي الألحان والشعر هاطل، تساقيه أضواء الخيال بمهجتي، فينثال همسا كيفما الشوق ناهل. صديقاني عشنا ننشر الحب والرؤى، حميمان نبقى تصطفينا المناهل، نسجنا معا للكون أندى ابتسامة، لتشدو في بوح الضياء البلابل، ففي كل قطر من وريدي تسربت أهازيجه الزهراء، وافتر واشل هنا في كريات الدماء تكونت تضاريسه الغناء، وانداح زاجل، وتحت بياض الروح أنواء عاشق له، في جبين الشمس بحر وساحل، تهدهده الآمال في كل مشرق، وتسكبه في المغربين الأصائل، وتحت بياض الروح أنواء عاشق له، في جبين الشمس بحر وساحل، تهدهده الآمال في كل مشرق، وتسكبه في المغربين الأصائل، تعتق من طهر الصفاء صفاؤه، ومن نسمة المحراب وحي يخايل، فتلك قباب النور أضحى بريقها ضياء، تناغيه القلوب الرواحل، وتلك قناديل السلام تشبثت بأصداء فرقان، به الحق آهل، تراتيله الإحسان، هالاته التقى، وراياته الشماء، من ذا يطاول من ذا يطاول. شكرا. يعطيك العافية، وشنفت أذاننا حقيقة. ننتقل للأستاذ غانم، وماذا أعددت لنا في نصك التالي؟ لا شعر بعد الفصحى، لكن للنبطي جناحه الذي لا بد أن يرفرف هذا المساء. قصيدة أزعجني التفكير، كتبت كلماتها قبل ما يقارب ال5 سنوات تقريبا، وأنشدت بصوت الأخ الحبيب محمد المساعد. أقول: وقد أخرج بكم إلى أجواء، لكنها أجواء دعوية، لأن المخيم دعوي. كل تغنى له بكيفه وشفه، كل تغنى له بكيفه وشفه، واجرى القلم يكتب على بيض الأوراق، واشعل حطب قافه وريحه تهفه، يطرب مع قاف يزين بالأشواق، صف القصيد وزان للناس صفه، ركب من الأوزان للضيم ترياق، وسع صدور صابها سهم حفه، واطلق حبيس الفكر من همه اطلاق، غنى بوصف البل وبلا ملفه، ولا بجيب الله على الدرب سباق، واللي تغنى لا ضرب صدر دفه، ليله سرابه في المهاميه طقاق، واللي وصف عيشة غني مرفه،
ولا فقير يبكي بحسره ملاق، ولا تغزل في بنيه بعفة، ولا ترك للقاف يختار ما لاق. وانا مثل غيري يراعه بكفه، لكن قلبي صده الموت وفراق. ليلة سراب الفكر وعجزت كفه، سطرت قاف جاء على البال دفاق. فكرت في دنيا خزاها تلفه، من تحت ثوب تلبسه حيل براق. ونهاية كل عليها تدفه، يمشي وهو صوب النهايات من ساق. وازعجني التفكير من كل ضفه، واسهر عيوني واشغل القلب خفاق. صور نهاية عمري وزود عنفه، لا غرغرة روحي ولو قيل من راق. فزيت من دافي فراشي بخفه، وجريت دمعي من جوى العين رقراق. قلبي هجوسي طول ليلي ترفه، وارسل باقي الجسم من دمه احراق. ما كنا إلا جالس راس طفه، يخشى الوقوع ويرقب بليله اشراق. والعين ترسل دمعها ما تجفه، تغسل ذنوب صارت بقلبي اطباق. يالله تستر عيب عبدك وخفه، وارحمه لا ملتفت الساق بالساق. عبد سجد عفر جبينه معنفه لرضاك، قبل شال من فوق الأعناق. هذا ترى قافي من القلب زفه، للي يعرف الحلو والمر لا ذاق. للي يعرف الحلو والمر لا ذاق. سلامتكم. يعطيك العافية. طبعا الليلة يعني هي سجال بينكما، فكل واحد يعني ما الفصحى والنبط ما هما إلا غيمتين يرتبان فراشات الروح، لتسكب كل الجمال على هذه الأرواح الشفيفة. نص بعنوان نور الهدى أهديه إلى هذه الخيمة المباركة. رف القريض وعصفور الرؤى ماسا، والروض أضحى تغاريدا وإيناسا. والكون سبح للرحمن خالقه، والزهر مال على الأغصان مياسا. هذه الجنوب لقرآن وموعظة، سحابة أمطرت شوقا وإحساسا، سالت على إثرها وديان قافيتي، سالت على إثرها أوزان قافيتي. والخير عم الربا والطير والناس، والدوح يزخر بالأطياب مبتهجا. والورد أزهر أصنافا وأجناسا، والأرض مدحوة بالنور باسمة، قد استحالت أهازيجا وأعراسا. في ليلة من ليالي العلم مشرقة، جئنا لنرشف من نور الهدى كاسا. يا قارئا لكتاب الله داو به جرح القلوب وكل الطهر لباسا. واقرأ لنا سيرة المختار سيدنا، واقرأ لنا سيرة المختار سيدنا. عطر بها اليوم آذانا وأنفاسا. لا يشكر الله من لا يشكر الناس. دمتم لنا يا دعاة الحق نبراسا. مرحى لكم يا دعاة الله في بلد تهدي لكم أرضه تبرا وألماسا. تناصروا واجبروا عثرات بعضكم دأبا، وكونوا لبيت الله حراسا، وكونوا
لبيت الله حراسا. الله يعطيك العافية. طيب أنا يعني أخرج بكم يعني خرجة عن النصوص، أكيد أنتم معدين لنا أشياء جميلة، لكن لا شك أن لكل شاعر منكما قصيدة غالية على نفسه كثيرا، فما هي القصيدة الغالية عليك يا أستاذ غالب؟ هناك قصيدة بعنوان عيون الهوى، لكن لا يحضرني نصها الآن كأنك، ولكن أعوضكم بقصيدة أخرى طلبت مني في موضوع معين وهو همنا جميعا، وهو الاختلاط ودعاوى الاختلاط التي ترمى على هذه البلاد الطاهرة، بلاد العفة والكرامة. فقلت: يا أمتي يا أمتي يكفيك هدي محمد، يا أمتي يكفيك هدي محمد، فهو فيه السمو إلى الذرى والفرقد، هو من هداك إلى الفضيلة منزلا، أركانه قد قومت بالسؤدد. لا تركني لدعاية مشبوهة، لا تكتفي درب الردي فترتدي. رسم الطريق لمن أراد هداية، فلم التخبط في طريق مجهد. دين الفضيلة قد أتانا معلنا أن الرذيلة من دعاوى الملحد. إنا شرفنا باتباع كتابه، وبه سننجو في محيط مزبد. يا أمتي في كل شيء آية أن الفلاح لمتق وموحد. إن كان يدعو لاختلاط فاسد من صفنا وبه يكابر فاهتدي. في الغرب آيات فهل من عاقل عرف النهاية في بداية مبتدي. هم جربوا فتجرعوا كأس الردى وتنكبوا درب الشقاء السرمدي. واليوم منهم من دعا لفضيلة فدعا إلى منع اختلاط مفسد. في الاختلاط بداية لنهاية مشؤومة مشبوهة وتبدد، هو للضياع وللردى بوابة منها الولوج إلى الطريق الموصد. أفنكتفي دربا نهايته الردى، ونخوض تجربة الفساد مع الردي. كم أفسدوا بفسادهم من صالح، ولكم لقوا من حسرة وتكبد. قد ضاعت الأنساب فيما بينهم، وتوارثوا ذل اغتصاب المرقد. يا أمتي إياك نكفي ما نرى في الغرب من صور الشتات المبعد. هذا كتاب الله طهر صفنا، فإلى متى نصغي لقول الحسد. إنا بنينا بالفضيلة قبة، وزكت بها أرواحنا في المسجد، وزكت بها أرواحنا في المسجد. يعطيك العافية. وأنقل نفس السؤال للأستاذ إبراهيم. والله كل القصائد قريبة إلى نفسي، وخاصة القصائد الأخيرة، يعني ليست بداية التجربة. وبما أن الأستاذ غانم القرني نسج نصا، فسأنسج نصا على نفس المنوال أو شبيها له. انتشرت في الآونة الأخيرة حمى المسلسلات التركية التي تدعو إلى الرذيلة. أحد هذه المسلسلات كان اسمه سنوات الضياع، وبطلته ممثلة تدعى لميس. فكتب أحد شعراء المدينة قصيدة يمجدها ويدعو الناس إلى تقديسها، وأمرهم بأن يحجوا إلى كعبة لميس والعياذ بالله. فكان هذا النص الذي أسميته مقبرة لميس. إلى لميس غضب الله عليها، وإلى كل المقدسين لها، وإلى ذلك الشاعر الذي مدحها أقول: قل للذين بوحل التيه قد نقعوا، قل للذين
بوحل التيه قد نقعوا، إن الطيور على أشكالها تقع. قل للذين بوحل التيه قد نقعوا، إن الطيور على أشكالها تقع. القرد في عصرنا أضحى أخا نسب، والبوم تطرب إن غنى لها البجع. الوهم عشش في الأذهان وانشطرت نواتنا، وتعالى الشح والطمع. يا من يطبل للعاصين في وله، ويحتفي بالأولى عن دينهم رجعوا. اعلم بأن إله الكون مطلع، وأن حبلك يا هذا سينقطع. يا ابن المدينة قد أغوتك شرذمة عن الحقيقة، فاحصد شر ما زرعوا. تبت يداك فلن تحميك سافرة من العذاب، ولن يغنيك من خنعوا. أبدل ثيابك واركع عند كعبتنا، في مكة الخير أجر للأولى ركعوا. يا كعبة النور والإسراء، يا لغة تنثال كالغيث، إني عاشق ولع. فأنت للنور والتوحيد مملكة، وأنت للطهر والإيمان منتجع. من مائك العذب أسقي زهر أوردتي، وفيك أقرأ قرآني وأطبع. أما لميس فقد حفت بأودية من الضياع، وأعمى قلبها الوجع. يجاهرون بدعوى الحب ساندهم إعلامنا، ولقد ضروا وما نفعوا. الحب ليس بأعواد ممددة على السرائر تخبو ثم تندلع. الحب أسمى وأنقى من تفاهتهم، والمرء بالدين والأخلاق يرتفع. الله يعطيكم العافية جميعا. حقيقة يعني كل نص ما شاء الله أجمل من الآخر. أترك لكم المجال لنصوصكم المختارة، ثم لي ومعكم وقفة أخرى. الشعر يسمو بفكرته، ولا أرى أسمى من شعر قيل في الله سبحانه وتعالى حمدا وشكرا وثناء ومدحا، ثم في نبيه المصطفى المختار محمد صلى الله عليه وسلم في مدح المصطفى وهي دون ما يستحق صلى الله عليه وسلم. الشعر دون عن الشاعر هوى الشاعر، الشعر دون عن الشاعر هوى الشاعر، للي يبي يعرف إحساسه وتفكيره. والشاعر إليا وقف يروي عن الخاطر، هو جاسه يحاول بتزيين تصويره. فكيف لا صارت أبياته وهو قادر عن سيد الخلق عذب الذكر والسيرة، محمد المصطفى والسيد الطاهر وخاتم الرسل بالإسلام تبشيره عليه الصلاة والسلام. ولأن فيه البيوت نقيلة تتفاخر، اتزاحمت كل بيت حب تصديره. وكيف ما تفتخر بالمصطفى الظاهر اللي رفع ذكره المولى وتقديره. المولد بظل ذاك الشامخ العامر، بيت الله اللي بمكة دام تعميره. أول حياته يتيم وصار بالآخر أعظم يتيم عطى التاريخ تنويره. أول حياته يتيم وصار بالآخر أعظم يتيم عطى الدنيا، أعظم يتيم عطى التاريخ تنويره. أمين صادق حنون وطيب وصابر، والناس تجمع على فضله وتطهيره. اختارها الله ربه والله القادر لرسالته تحت حفظ الله وتدبيره. أشرق على الكون شمس نورها الزاهر، وحي من الله وفيها الخير والخيرة. في الغار بعلى جبل، في الغار بعلى حرى، أوحى له الآمر اقرأ، وكانت لها
الكون تعطيره، وعلى البراقم تطالع على سما طاير، تفرض عليه الصلاة وعاد طيره، ما ينطق عن الهوى وإن قالوا الساحر، لكن قلب الحسود تشبه الغيرة، بالحق يصدع ويكفى غدرة الغادر، واختار ربه بعد قالوا بتخييره. واصبح من أهله ومن بيت الله مهجر، في غار ثور لطيبه كان تهجيره، من غار لا غار يرسم منهج ظافر، والحق غلاب لو طالت مشاويره، هاجر لطيبه وجاها غيمها الماطر، واصبح لها انصار بعد خصومه تجيره. أما الأمم وتأخر الفاجر، وحيا من الوحي كون طال تدميره، قيصر قصر وانكسر كسرى وهو صاغر، واتبعه تبع وراحوا غيره وغيره. هذا النبي الكريم الوافي الآسر، القلب من حبه وفكره وتعبيره، ما زاده المدح شيء وان ذمه الكافر ما نقصه شيء، وافي المدح والسيرة، وافي المدح والسيرة عليه الصلاة والسلام. رأيته في شاشة التلفاز يمشي ببطء من آثار الجراح ويده مكسورة، المكان دمشق، فكانت هذه المقطوعة: متثاقل يمشي بلا خطوات، متثاقل يمشي بلا خطوات، ونشيده فيض من العبرات، أنفاسه ظمأ لهيب قلبه، يقتات من همي ومن حسراتي، متدثر بالجرح يخنقه الأسى، ويهيم في ليل بلا مشكات، متزمل بالضنك في ملكوته، يترشف الآلام والنكبات، عصفت به الأسقام، عصفت به الأسقام فهو مشرد، ضل الطريق وتاه في الفلوات، لكنه رغم انكسار جناحه سيعود يوما ينثر البسمات، سيعود يوما ينثر البسمات. الله يعطيكم العافية. وقفتنا الثانية مع حديث البدايات. النص الأول، أول نص كتبته، يعني هل تتذكره؟ ويعني كيف كانت البدايات؟ أترك لك البدايات كما أسلفت أنت في التعريف كانت في المرحلة الثانوية والتي أعدها بدايات الشعر. كتبت قبلها لكن لا أعده شعرا لما يعتريه من خلل البنية النصية، وقد يعتريها أيضا خلل الوزن بعض الأحيان، لكن رزقنا الله تبارك وتعالى بأساتذة ندعو لهم بظهر الغيب، أوحوا إلينا أو أوحوا إلي أني شاعر الدنيا، فكانت جرعات في طريق النجاح والاستمرار على هذا المنهج. أما القصيدة الأولى، أول قصيدة، هي محفوظة عند أحد الزملاء صراحة، ولم يعطيني إياها إلى الآن، رفض أن يعطيني إياها، ما أدري يتحفظ عليها. أنا أعرف شعري أنها، أنا طلبي أني أريد أن أخفيها، أن أطمسها نهائيا، وكانت في جورج بوش الأول عام 1412 تقريبا. لكن غيرها كان في قصيدة عن دعوة للأمة الإسلامية لوحدة الصف في المرحلة الثالثة الثانوية، وشاركت بها في مسابقات المعاهد العلمية، وعلق عليها الأستاذ ناصر بن دخيل الله القرني، وكان له ثناء دفعني إلى المزيد من العطاء. أسأل الله في هذه الليلة أن ينفع به. ما أدري باقي تبغى شيء؟ النص لا أحفظ النص أنا، ولو كان موجود ما ألقيته صراحة.
ويعافيك إن شاء الله. شوف الأستاذ إبراهيم. نفس الإجابة حق الأستاذ. ممكن أغش من الأستاذ غانم يعني في الإجابة. كانت البدايات في المرحلة المتوسطة وتحديدا في الصف الثاني المتوسط بدايات عادية كبداية أي طالب يحب الشعر. تتلمذنا على أيدي معلمين كبار يعني في منطقة جازان. نعشق الفصحى هناك منذ الصغر. تستطيع أن تقول أن الفصحى في جازان ماؤنا وغذاؤنا ونبضنا أيضا. فأما بالنسبة للبداية الفعلية في الشعر تقريبا كانت في دراستي بكلية المعلمين أثناء شرح الأستاذ الكيمياء لأحد الدروس الكيميائية. كنت في آخر القاعة فقال لي ماذا تفعل يا حلوش؟ طبعا هو مصري فأحبه كثيرا هذا الدكتور. قال لي يا حلوش، قلت أنا حلوش. قال لي ماذا تفعل في آخر القاعة؟ كأنك تكتب قصيدة. قلت أقول دكتور مهلا زدت من أحزاني، دكتور مهلا زدت من أحزاني بتفاعل الميثان والإيثان بتبلور الطاقات في أجزائها وتأكسد الهبتان والهكسان. دكتور ما هذه المسائل إنها عصفت بقلب المولع الحيران. أشكو عذابا في الفؤاد ألم بي وأكاد لا أقوى على التبيان. يا من تعاتبني ولا تدري بما أخفيه في صدري من الأحزان. فقال اذهب يا حلوش أنت ناجح. فنجحني في كل المواد. الله يعطيك العافية. طيب أستاذ غانم، هل كتبت للأم أو الأب أو أحد الوالدين؟ سبحان الله، لولا أن ما هي في جهتك قلت أنك تقرأها يعني. ربيع الشعر بإحساس المحب وصادق شعوره، إلى من قلبه وخطه بالقلب والحبر، وصور من خيال الشعر شيء يعكس الصورة، وترجم ما بغى الخاطر لمن يقرأ بوزن الشعر، وساقه مثل مزن به رياض الحب ممطورة، وينبت وردها بعده وغصن شامخ يثمر، وانا للي غلاها عندي يشبه شيء باسطورة، وغير عن الغلا كله اصور قدرها واذكر لعز الناس واغلاها. بيت الشعر مجبورة تجيب اسماء معاني الفن مما يحتويها الفكر، تجي لأمي فديت أمي وهي بلين مخبورة، وقدم روحي يفداها وبعطيها بقايا العمر، ولو هو يفتدى الغالي وناخذ في الألم دوره، فديت أمي بما عندي ولكن للرحيم الأمر. سلام الله عليه همي، سلام الحب ماجوره، سلام اللي على موصاه ربه يرتجي به أجر، أعيش العمر وانتي لي على درب الهنا نوره، تحت رجلك لنا الجنة نبيها عن طريق البر. سعيد شفت في وجهك فرح ورسوم مسرورة، وحزين غابت البسمة ولا لاحت بوسط الثغر، بك الدنيا ولو قلت حياة أرواح معمورة، بك الدنيا ولو قلت حياة أرواح معمورة، وتصبح في غيابك من عيوني مجدب من قفر، أتيت أبغي رضاك وعفوك عن البعد مشكورة، أتيت أخذ هنا عمري وشم من الورود العطر، ولو بوفيك بحروف القصيد وكثرة اسطورة، كتبت كثير حتى السطر يشكي من زحام السطر، ولكن برك بفعلي وعيش العمر مبرورة. طلبتك دعوة تنهي عسير في الحياة بيسر، طلبتك دعوة تنهي عسير في الحياة بيسر. يعطيك العافية. وأيضا نفس السؤال للأستاذ إبراهيم، هل كتبت للوالدين أو أحدهما؟ قصيدة الأستاذ غانم تنوب عن كل الشعر،
أنا إلى الآن لم أستطع أن أكتب شيئا عن أمي وأبي، إلا أنني ضمنتهما في نص بعنوان اشتهاءات السحاب، لا يحضرني الآن، فهما أكبر من كل النصوص، لكنني سأكون غيورا من الأستاذ غانم وسألقي نص بالنبطي وعلى نفس الوزن والقافية التي شدى بها الأستاذ غانم بعنوان سمي الغيث. هلا بك رحبت فيك الزهور وعطرها المنثور، هلا بك رحبت فيك الزهور وعطرها المنثور، هلا بك سولفت عنك القلوب ونبضها النشوان، وغنت لك فراشات الندى في صبحنا الممطور، وهتف لك خافق الشعر الطروب ورفة الأفنان. سمي الغيث سمي الغيث يا بوح المدى، يا وشوشات النور، رنيم الموج، تسبيح الصدف، أهزوجة الشطآن، يا بحر وحبر، يا حبر الأمل، يا بسملات الطور، يا ضبح المفردات ويا خيال الشعر والأوزان. يا بحر وحبر، يا حبر الأمل، يا بسملات الطور، يا ضبح المفردات ويا خيال الشعر والأوزان. يا تاج الجود جزنا بك فضاءات وجزر وبحور، وبك تكبر أمانينا ويزهر حلمنا الفتان. وش أكتب لك وش أوصف لك، وصفك فاك كل شعور، تلكأ كل حرف في فمي واستنطق الأجفان. أبن سجلك حروف من دمي فاقت جمال الحور، يموسقها الوريد ويزدهي من حسنها الشريان. وبنقش فوق كف الغيم بالألماس والبلور، بياض اسمك وهمساتك وجهك يا عزيز الشان. في بعدك ذبلة الفرحة وقاسينا العذاب شهور، ويوم أقبلت طيرنا عصافير الفرح ألوان. نحبك كيف ما نحبك وذي أشواقنا طابور، لحبك زغرد الشمس الرياض ورقصت جازان. تبوك الورد تصدح لك غلا يا طارد الديجور، ودمام الهوى أنشد وردد أعذب الألحان. وآيات الوفا بمكة يرتلهن حمام السور، وكعبة ربنا صلت لكم يا حافظ القرآن. الصلاة هنا بمعنى الدعاء. وكعبة ربنا صلت لكم يا حافظ القرآن، يا ماضينا يا حاضرنا يا نكهة فجرنا المنظور. يا أبو متعب يا أبو متعب يا أبو كل المكارم، يجمل الأزمان، يا قلب ساكن فيه الخضار ومكتسي بعطور. يا أعظم شخص في الحاضر سما في مفردة إنسان، نهني الكون بك ونقول لك يا سيدي ماجور. عسى ربي يديمك يا مليك الشعب والأوطان، عسى ربي يديمك يا مليك الشعب والأوطان. يعطيك العافية. أيضا نسمع منكم ولنا معكم وقفة أيضا. وش لك من الهم؟ الحياة مليئة بالهموم والمواقف المحزنة، لكن الملجأ والمخرج إلى الله سبحانه وتعالى. لا ضاق صدرك وصارت حالتك حالة، فسيح كونك يضيق وواسع فجاجة، ويسود في عينك العالم من أهواله، وتصير كأنك غريب مضيع حاجة. لا ضاق صدرك وصارت حالتك حالة، فسيح كونك يضيق وواسع فجاجة، ويسود في عينك العالم من أهواله، وتصير كأنك غريب مضيع حاجة. تسولف روحك لحالك على جاله، ما كن حولك يدرج مطلق حجاجه. ما عاد تفرق يمين الحظ وشماله، لا مدها لك ولا حاليه وهماجه. في الهم يا صاحبي في صدر من شاله، نار حطبها نار تشب وحطبها العمر،
وهاجة. وش لك من الهم؟ وش لك من الهم؟ والأعمار رحالة ما عدل الهم، يا مهموم من عاجة خلك مثل ما يقول مقول أمثاله. قم فلها وربك الحلال بفراجة، ما فات مات وغدك مقفول بقفاله. ما حد درى وش مع المقبل لك مواجه، واسند على الله، واسند على الله علمك، واسند على الله علمك مولي أفضاله. للخلق جلوا على وترقب بهاجة، لا تسند العبد فال الله ولا فاله. العبد يعجز إذا ما هاجت أمواجه، وابشر براحة الضمير، وابشر براحة الضمير إن حرق آماله. في شيء هين بعد ما طول إزعاجه، الضيق بعده فرج يأتيك غرباله. والجدب يتلاه وقت مزون ثجاجه، والجدب يتلاه وقت مزون ثجاجه. يعطيك العافية. أستاذ إبراهيم. أبحر بنا الأستاذ غانم في بحار الهم. هذه قصيدة ونص بعنوان صحار الضيم. على سفح الهموم أقضي حياتي، على سفح الهموم أقضي حياتي، وحيد ما معي إلا عصاتي. أهش بها على الأغنام تارة، عليها أتكي وقت الصلاة. أهش بها على الأغنام تارة، وعليها أتكي بعد الصلاة. أهيم بوسط صحر الضيم وحدي، وسامر هالنجوم اللامعاتي. لحافي هالسما والأرض فرشي، وتبرى الأرض من باقي رفاتي. على رمض الجروح، على رمض الجروح أسير حافي، ومن كثر الألم يبست شفاتي. ظميت وما شربت إلا دموع، على خدي كما نهر الفراتي. وكن الجوع وحشاي يتقطع، بنيران أحرقت مجرى لهاتي. توسدت الهموم وضاق عيشي، وجرحي غاص في أعماق ذاتي. أضمد بالشعر آلام عاشق، وطفي نار تلهب في قناتي. ينوح الحلم في آفاق روحي، إذا مرت بفكري أمنياتي. أجالس في ظلام الليل حرفي، أجالس في ظلام الليل حرفي، وراجع ما مضى من ذكرياتي. تعبت من الحياة ومن لظاها، ومن حظي ومن طولة سكاتي. غريب الروح في دنيا غريبة، ألا يا رب عجل في نجاتي. زمن فيه الصداقة كنز ضايع، زمن موضة ونصب ومغرياتي. يخون الجار جاره في غيابه، ولا يرعى حقوق المحصنات. ومن تشريه بالغالي يبيعك برخص ويهجرك في النايبات. ومن مديت له كف المعونة يسيبك للذياب الجائعات. بشر أبشر بها عند المهازل، وفي وقت الشدايد ما تحاتي. متى ترجع، متى ترجع لنا القدس الجريحة، وعصافير الصباح الصادحات. وحمام السلم يتجمع بحيفا، ويجمع شملنا بعد الشتات، ويجمع شملنا بعد الشتات. الله يعطيكم العافية ويجزيكم عنا خير. الوقفة هي آخر نص كتبتها يا أستاذ غانم. ما هو آخر نص وما هي المناسبة؟ آخر نص رسالة إلى خادم إيران، رسالة إلى بشار. أسأل الله في هذه الساعة المباركة أن يزلزل ملكه، وأن يزيله، وأن يمكن أهل الحق في كل أرض. أقول: تبت يدين البغي والخزي والعار للي كتب له من دم الشعب سيرة،
أشعل بورد الشام وزهوره النار، واحرم من التغريد والنوح طيره. في شاشة التلفاز في بث الأخبار شفنا الهوايل والفعول الخطيرة. في سوريا سارت جنازير بشار تقتل طموح الشعب وأيضا تثيره. خبت وخسرت فالك سهوم الأحرار، وتجر ذيل الخزي في كل ديرة. من تاجر بداره مع كل سمسار، ما هو بكفو يكون شيخ العشيرة. من تاجر بداره مع كل سمسار، ما هو بكفو يكون شيخ العشيرة. بشار تبشر بالردى والزمن دار وامس انتهى، واليوم بين مصيره. إن كان تنخى روسيا يا ابن الأشرار، وإيران والصين العيون الصغيرة، من شان تقتل شعب اليوم ذوار. لا والله إلا أيامك أضحت قصيرة. ما بين حزب البعث معتوها الأشوار والرافضية، صرت ساق كثيرة. شبيحتك يا خادم إيران تنهار، لا شافت رجالا عليها مغيرة. أحفاد خالد واصلت خير مشوار، والجنة المقصد بدرب عسيرة. يا عي يا مهبول يا شين الأفكار، ما كان لك عين براسك بصيرة. طاحت زعامات لها نهج وشعار، كانت تظن ايد المعارض قصيرة. من بعد عرش الملك وقصور واسوار، ما يندرى عن جيفته بيديره. ويا حي لي جيش على الضيم صبار، حر يهد شرع ربي يديره. بكنا في بيت القدس خطاف الابصار، سلط على بشار ضرب الشطيره. وانطال ليل الظلم من دون الانوار، في الشمس تشرق بالوجيه السفيره. والحق يغلب يا اهل الحق الابرار. بس اصبروا والصبر كل الذخيره. أسأل الله أن ينصرهم وأن يمكنهم. نسأل الله أن ينصرهم وأن يرفع ما بهم. وآخر نص يا أستاذ إبراهيم. آخر نص أو أجمل نص هو هذا المساء الذي امتزجت فيه بقلوبكم الطاهرة، وبهذا المخيم الجميل الذي ينبض بالنقاء والعبق والألق. أحييكم جميعا، وتحية خاصة للشاعر الأستاذ حمد النمازي الذي قدم من جازان ليتعطر بكم في هذه المساءات الجميلة. أسمعكم نصا بعنوان مورد الحب إلى التي تسكن القلب. اكتبيني على جبينك عشقا، اكتبيني على جبينك عشقا، وازرعيني على نقائك وردا، واشوشيني بكل صبح وليل، أطعميني من المحبة شهدا. أنت يا غيمتي ويا نور دربي، يا شعاعا يميد حسنا وقدا، يا غراما نسجت منه القوافي، ووفاء أخطه اليوم عهدا. أنت ريحانتي وزهري وعطري، وأنا الفل جئت أختال فردا، يا خريفي ويا ربيع اشتهائي، يا حنانا يحول الصيف بردا. أنت كالورد زينة وبهاء وجمالا، وأنت تبقين وهدا. أنت قلب مضمخ بالتلاقي، فامنحيني من المودة رفدا. يعتريني إذا ذكرتك شوق، يعتريني إذا ذكرتك شوق،
للقاء يبدل الجزر مدا. يا بلادي وأنت أقدس أرض طهرها عانق المليك المفدى. يا بلادي وأنت أقدس أرض طهرها عانق المليك المفدى. ملكا في الوجود أضحى ضياء كل صرح بناه لا لن يهدى. يا بلادي وفيك بيت شريف إننا نفتديه شعبا وجندا. يا بلادي حماك رب قدير كل من في الوجود آتيه عبدا. سوف تبقين رغم حقد الأعادي مورد الحب بل ستبقين طودا. إن ذكرت الشمال غنت عسير إن ذكرت الشمال رفت عسير أو ذكرت الهفوف أشتاق نجدا. وتهادى القصيد فخرا وعزا يزرع الشوق في صحاريك وردا. ألمح النور كلما سرت غربا فتصير السماء برقا ورعدا. مكة الخير عطرها قد تسامى هي مجد فكيف أمدح مجدا. مكة الخير عطرها قد تسامى هي مجد فكيف أمدح مجدا. يا بلادي لسوف أهديك حبا سرمديا ولست أحصيه عدا. لا نبالي بطغمة الحقد كلا لا نبالي بطغمة الحقد كلا بل سنبقى على الطواغيت أسدا. كل وعد وعدت فيه بلادي لا أراني أعيش حتى يؤدى. لا أراني أعيش حتى يؤدى. شكرا. حقيقة أن يعني الليلة ماتعة، ولو بقينا معكم فلن تكفينا يعني ساعة أو ساعتين أو 3 ساعات. لكن بماذا يود أن يختم الشاعر غانم القرني هذه الأمسية، وخصوصا أن شارة النهاية اقتربت، فبماذا تود أن تتحفنا وتختم هذه الأمسية الطيبة؟ الختام بنص كتبته مؤخرا ولكنه اجتاح ما سبقه من النصوص انتشارا، وهو موجود على قناة اليوتيوب بعنوان يا بارق. يا بارق الناض بشعاعه هيجت في الخاطر وجاعه، رجعته الماضي الراعه من عقب من غاب بوصاله. صحيح غابوا بعد غبنا لكن ذكراه تجمعنا، ظروف عن بعض تبعدنا كل مضى دربه الحالة. والوقت ما يمحي الذكرى وقلوبنا بسرها أسرى، يكتب لمن بعدنا يقرأ عن ود ما طويت حباله. يا ليل يا باسط سكونه هيجت للشاعر شجونه، حتى هجر نومه عيونه يبكي لحاله غرباله. شاعر يترجم أحاسيسه في ليل هيج هواجيسه، والحبر خضب قراطيسه سجل من الشوق مواله. يا شوق شوقي على الملقى للصاحب اللي مع الفرقة، خلاني يا سامر البرقة واقول يا برق وش حاله. والله ما غاب عن بالي وانه بقلبي بقى غالي، وادري معه منزلي عالي، وانفارق اني على باله. لا زارني طيفه بخلوه، اتذكر ايامه الحلوه واعيش في عالمي سلوى. ويمد لي الكيف فنجاله وانجاب طاريه للطاري، يفز قلبي بتذكاري وسج في عالم افكاري، وقهوي القلب فنجاله. يا صاحبي والامل باقي، نتقابل وتنهي فراقي، وتزين حروفي اوراقي، ويحقق الشاعر اماله.
تدري وش اللي مسليني؟ إنك مع البين تطريني، وعلى عذابه تواسيني، وتقدر البعد وهواله. وأخيرا أقول مساؤكم نور، بل النور لي بوجوهكم الباسمة، أسعد الله هذه الوجوه دنيا وآخرة. الله يعطيك العافية ويجزاك خير. وأيضا بماذا تود أن تختم يا أستاذ إبراهيم هذه الليلة؟ هذه مقطوعة بسيطة أهديها إلى المنشد المبدع الموجود معنا الآن سلطان الشهري، الذي تشرفت بالتعاون معه كثيرا. أهدي هذه المقطوعة إلى كل الشباب والفتيات الذين يشاركون هنا في هذا المخيم الدعوي. أقول لهم: لا شيء يشبهنا سوى آمالنا، لا شيء يشبهنا سوى آمالنا، سنحيل هذا الكون قلبا أخضرا، تهفو إليه خمائل صداحة وبلابل سحرت أحاسيس الورى، بالحب نفتح باب كل فضيلة، بالصدق نجتاز الثريا والذرى، فتياتنا صغن النقاء زاهرا، وشبابنا سكبوا الصفاء معطرا، متبتلون يلفنا إيماننا، متطوعون وعزمنا لن يكسر، متفائلون وللحياة نشيدنا، ولهمسنا هتف الزمان وأزهر، ولهمسنا هتف الزمان وأزهر. شكرا لكم جميعا من كل خمائل القلب، شكرا لكم لأنكم رحلتم بنا بعيدا عبر فضاءات الشعر. شكرا للأستاذ غانم القرني الذي منحني هذا الألق. شكرا للأستاذ عبد الإله. شكرا لكم أنتم أيها الباسمون دائما. شكرا لكل الأضواء الشفيفة. شكرا لأبهى هذه الغيمة. شكرا لكل الحياة الشفيفة التي تشبهكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول لشاعرينا: بالله لفظك هذا سال من عسل، أم قد صببت على أفواهنا العسل. أشكر الشاعر الأستاذ غانم القرني والشاعر الأستاذ إبراهيم حلوش على هذه الإطلالة وعلى هذه المشاركة الجميلة وعلى ما أمتعنا به من جميل الحديث ورائع القصيد، وحتى نلتقي بهما بمشيئة الله تعالى وبكم في لقاءات أخرى. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترى النم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.